الله تبارك وتعالى كل ما في وكا الله تبارك وتعالى من روجة تخلقات لسنة وشد كريدي الله تبارك وتعالى تخذ على سنة خالي وقسم لي الله تبارك وتعالى دم مغفرتنا زمن على سنة دكتا الله تبارك وتعالى دي وتحفظ قبر عذابنا وركا الله تبارك وتعالى دم محشر عذابنا محفوظك الله جهنم عذابنا حفاظك فرمايا الله من تسمر دا فاتي خلقي الله تبارك وتعالى من عمل صالح توفيق راكا بدي قبر دفار الله تبارك وتعالى من يتيري توفيق راكا الله داخل دفار توفيق راكا الله من روزة أخري والله من تم في وكي هذا من استدارة نقول تم في وكي الله سبحانه الله تبارك وتعالى وفاد شوي وكجون جدي تركامة فرطور مسلمان وحتى كان يقولون معافك الله تخو رحماني ترحيمي الله غفوري الله معفي ولا ذاتي اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا الله استهزاد ما في والدي استما في فخذا الله دي زمن دي مشران وكجان لا من طول ما في وكا الله تبارك وتعالى يا خالق من استما في فخذا الله تما في فخوي الله دي من طول ما في وكا الله تبارك وتعالى من سري جنة الفردوس كميلاوكا الله تبارك وتعالى من سري جنة الفردوس كميلاوكا الله تبارك وتعالى يا أرحم الراحمين اسمن لجانك الصبر وركا الله سمرة دي ورشتداران دي كسران مشران بچي بيان طول الله صبر وركا الله د فراق پدی الله فراق او د جدای پدی پر هر باندې الله مرهم پټي وکا الله تسلی او توکا الله تبارک وتعالى عافیت او توکا الله د رحم معاملې او فرمایا